عارف انك دلوقتي بتتنفس غلط؟ ركز معايا كده وهتلاقي نفسك مش بتتنفس او كاتم نفسك او بتاخد شهيق خفيف فوق كده من عند الصدر. التنفس ده مش عميق من البطن. التنفس الغلط مش بس بيخلي مزاجك متقلب والقلق مسيطر عليك، لا، ده كمان بيأثر على قلبك ومخك وجهاز المناعة بتاعك وبيخليك أكتر عرضة للأمراض. في الفيديو ده هنعرف ليه مش بنتنفس صح وإزاي نرجع نتنفس صح تاني عشان نقلل القلق والتوتر ونسيطر على جسمنا ومخنا وقلبنا وجهاز المناعة ونغير حياتنا 180 درجة. يلا بينا. أهلا بيكم في بودكاست طبيبك مع الدكتور عمرو عياد، أول بودكاست طبي باللغة العربية والإنجليزية في الوطن العربي. كل أسبوع بنقدم لك محتوى طبي وعلمي عن صحة العمود الفقري والمفاصل، الصحة النفسية، الوقاية من الأمراض، التغذية وحاجات تانية كتير. يلا نعيش بصحة وسعادة. أول حاجة لازم نفهمها هي إزاي بنتنفس. في الحقيقة أغلبنا اتعلم التنفس من زمان بدون وعي. اللي بيحصل بقى دلوقتي إيه؟ لما بنكون قلقانين أو مضغوطين الجسم بيبقى في حالة اسمها flight or fight، اللي هو نظام الكر والفر. في الحالة دي بنشد عضلات الرقبة والكتف وبنتنفس عن طريق الصدر. فلما بنتنفس عن طريق الصدر بس كمية الأكسجين بتقل ونسبة ثاني أكسيد الكربون بتزيد. ده اسمه تنفس سطحي. طب ليه ده غلط؟ أول حاجة، مخنا محتاج أكسجين أكتر. المخ بيستهلك حوالي 20% من الأكسجين اللي بيوصل للدم. لو بنتنفس سطحيا كمية الأكسجين في الدم بتقل وبالتالي المخ بيحس بالجوع للأكسجين. ايه بقى النتيجة؟ التركيز بيقل، الذاكرة بتتشتت، والمزاج بيبقى متقلب. طب ايه بقى اللي بيحصل للقلب؟ القلب بيتعب لما الأكسجين يقل. القلب بيضطر يدق أسرع علشان يرفع كمية الدم المؤكسد للجسم وباقي أعضاء الجسم. ده بقى بيخلي ضغط الدم يزيد وممكن الموضوع يتطور لمشاكل في القلب على المدى الطويل. طب ايه علاقة التنفس بجهاز المناعة؟ تعرف انك لو بتتنفس غلط مناعتك بتضعف. اول حاجة، نسبة حموضة الدم بتزيد وده بيأثر بالسلب على انظمة الدفاع جوه جسمك. تاني حاجة، الاكسجين المنخفض بيرفع مستوى الكورتيزول اللي هو هرمون التوتر. الكورتيزول لو زاد لفترة طويلة بيضعف الخلايا المناعية، تلاقي نفسك كده بتتعب بسرعة وبيجيلك نزلات برد وعدوى أكتر من الطبيعي. الخلاصة، التنفس الغلط مش موقف وقتي وبس، دي عادة بتتراكم معانا يوم ورا يوم وفيها مخاطر صحية طويلة المدى. طب نعمل ايه علشان نرجع التنفس لصحته؟ لازم نستعيد استخدام الحجاب الحاجز في الشهيق العميق بدل من التنفس السطحي. خليني اشرح لكم. اول حاجة، عايزك تقعد مستريح. حط ايدك الشمال على صدرك وايدك اليمين على بطنك فوق السرة بشوية. دلوقتي خد نفس عميق. لو لقيت صدرك هو اللي طالع قبل البطن يبقى انت بتتنفس غلط، بتتنفس تنفس سطحي. لو بطنك طلع كويس وصدرك حاجة بسيطة يبقى التنفس بتاعك صح نسبيا. اتنفس كده 3 مرات بسرعة وشوف الفرق. لو لقيت نفسك بتتنفس من فوق عند الصدر يبقى محتاج تمرين بسيط هنعمله دلوقتي. تعالوا أكلمكم على التنفس البطني العميق أو ما يسمى بالdiaphragmatic breathing. إنك إزاي تشغل الحجاب الحاجز إنك تتنفس بطريقة صح. ده أساسي ومهم جدا علشان صحتك النفسية والجسدية. التمرين ده ممكن تعمله وانت قاعد على كرسي وظهرك مسنود أو نايم في مكان هادي. أهم حاجة لو قاعد لازم يكون ظهرك متثبت ومستريح. هتحط إيدك اليمين فوق السرة وإيدك الشمال على صدرك. آلية التنفس بقى ازاي؟ هتاخد نفس عميق من مناخيرك وركز ان الهواء رايح لبطنك اكنك بتنفخ بطنك، يعني الاحساس ان بطنك بيطلع لقدام تحت ايدك. احبس النفس ثانيتين وبعدين طلع النفس ببطء من بقك وخلي بطنك يدخل جوه. هتكرر ده من 8 ل 10 مرات على مدار دقيقة أو دقيقتين. خلي بالك لازم تحس إن معدتك بتترفع وبتنزل وانت بتحرك البطن في كل نفس والصدر يفضل شبه ثابت. طب ايه فوائد التنفس البطني ده؟ أول حاجة، بينقي الدم من ثاني أكسيد الكربون وبيدخل أكسجين أكتر لخلايا المخ والعضلات وباقي أعضاء الجسم.
تاني حاجة بيخفض الكورتيزول اللي هو هرمون التوتر، وبيعزز هرمون الأوكسيتوسين اللي هو هرمون الراحة. الحاجة المهمة كمان إنه بيقلل ضربات القلب السريعة، وبيهدي وبيقلل ضغط الدم. لو عملته كل يوم الصبح وبالليل هتلاقي مزاجك بيتحسن، وتركيزك بيزيد، ونومك بقى أفضل. في هنا بقى ملحوظة مهمة: لو حسيت بدوخة أو ضيق نفس، حاول إنك تعدل طريقة نفسك شوية، وخد نفس أقل عمقا لحد ما الجسم يتعود على التنفس العميق. دلوقتي عايز أكلمكم على تقنية تنفس اسمها تقنية التنفس الصندوقي. التقنية دي مشهورة جدا عند القوات الخاصة الأمريكية، اسمها بوكس بريذنج، بتستخدم للتحكم في النفس والضغط العصبي. ايه بقى البوكس بريذنج ده وبيتعمل ازاي؟ 4 4 4 4، زي كده المربع او زي البوكس ليه 4 اضلاع. 4 ثواني هتاخد نفسك، 4 ثواني هتكتمه، 4 ثواني هتطلع نفسك، و4 ثواني هتحبس نفسك. تعالوا بقى مع بعض نعمل البوكس بريذنج او التنفس الصندوقي. هناخد نفس من مناخيرنا ونخلي بطننا يطلع زي ما قلنا في التمرين اللي فات 4 ثواني. هنكتم 4 ثواني. حاول تكون هادي وما تتحركش. بعد كده هنعمل زفير 4 ثواني، وهنطلع النفس وبطننا بينزل، وبعدين نحبس النفس 4 ثواني، وبعدين نعيد تاني. طبعا انا بعد بسرعة علشان وقت الفيديو، لكن حاول تخليهم 4 ثواني. هتكرر بقى الدورة دي 4 أو 5 مرات وانت مركز كل تركيزك على عد ال4 ثواني. طب ليه لازم نجرب البوكس بريذنج؟ أول ما بتحبس النفس بعد الشهيق الأولاني هتقلل النشاط الفسيولوجي للجهاز السمبثاوي اللي هو sympathetic nervous system، وده اللي بيترفع لما بنكون قلقانين أو تحت ضغط. بعد الخطوات ال4 دي بندي فرصة للدم إنه يصفي ويعيد ضبط ضغطه. كده هتلاقي ضربات قلبك بتهدى تدريجيا وضغطك بينزل. الدراسات بتقول ان حتى 4 دورات بس من البوكس بريذنج ممكن تخفض ضغط الدم بنسبة 15% في غضون دقايق. جربها كده لما تكون في موقف ضغط، قبل امتحان او حتى قبل نزولك من البيت في زحمة المرور. تعالوا بقى اكلمكم على حاجة للي بيجيله حالات هلع وتوتر، او اللي متضايق، او اللي ضربات قلبه سريعه وعايز ينزل ضربات قلبه وضغطه بسرعه جدا. هكلمكم على حاجه اسمها الفسيولوجيكال ساي او التنهيده الفسيولوجيه. هي عباره عن شهيق سريع، زفير سريع، شهيق تاني عميق، وزفير ببطء. يعني ايه الكلام ده؟ في لحظة قلق شديدة أو نوبة هلع مستعجلة بتعوز حاجة تشتتك بسرعة وتعدل نسبة الأكسجين وثاني أكسيد الكربون في الدم، فهنا بيجي دور التنهيدة الفسيولوجية. إيه بقى التنهيدة الفسيولوجية دي؟ أول حاجة هتاخد نفس عميق سريع من مناخيرك مرة أو 2، وتطلعه بنفس السرعة أكنك بتتنهد. وبعدين هتاخد نفس عميق تاني بس هيكون أبطأ، وبعدين هتطلعه ببطء. طب ليه ده بيفيد؟ الشهيق التاني بيضمن فتح المساحات الهوائية الصغيرة في الرئة اللي ممكن تكون قفلت. بعد ما بتتفتح والكتمة اللي كانت موجودة من الشهيق السريع الأول بتخلي الرئة تستقبل أكسجين أكتر بسرعة، وده بيقلل ثاني أكسيد الكربون، وبيكون له تأثير فوري على الجسم في حالات الذعر أو في حالة القلق والتوتر. وممكن يكون يعني تمرين منقذ سريع في الحالات دي، بيقلل ضغطك وبيقلل ضربات قلبك. طيب عايزين بقى دلوقتي نتكلم على روتين التنفس. تأكد ان انت مش بتتنفس صح، وزي ما قلنا التنفس الغلط له تأثير سلبي على صحتك النفسية وصحتك الجسدية. فمهم جدا ان التنفس ده يكون جزء من روتينك اليومي. يعني ايه جزء من روتينك اليومي؟ يعني اول ما تصحى من النوم وقبل ما تنام وخلال اليوم. اول ما تصحى من النوم قبل ما تفتح موبايلك او تبص كده على السوشيال ميديا او تشرب كوباية القهوة بتاعتك، اقعد كده وشوف انت بتتنفس ازاي. ادي جسمك دقيقة اتنفس فيهم صح قبل اي تشتت. روتين بسيط جدا. اقعد على طرف السرير، هتحط ايدك اليمين على صدرك والتانية على بطنك زي ما شرحت من شوية. هتاخد نفس عميق، البطن بيطلع، هتحبس النفس ده لمدة 2 وتعمل زفير ببطء. هتكرر ده من 5 ل8 مرات. بعد كده بقى هتعمل تمرين البوكس بريذنج 3 دورات سريعة، اللي هو شهيق 4 ثواني، حبس 4 ثواني، زفير 4 ثواني، حبس 4 ثواني. ايه بقى فوائد الروتين الصباحي ده؟ هيصحي جسمك من النوم العميق تدريجيا، ويقلل من الدوخة بتاعت الصبح. هيخلي مخك يستقبل اكسجين كفايه
قبل ما تبدأ تشوف إشعارات الموبايل. هينزل هرمون الكورتيزول قبل ما يبدأ في الارتفاع الطبيعي الصباحي الناتج عن إفراز الغدة فوق الكلوية. لما تعمل الروتين ده كل يوم هتلاقي مستوى نشاطك الصباحي ارتفع وتركيزك في الشغل أو في الدراسة بقى أحسن كتير. طيب إيه بقى الروتين اللي تعمله قبل النوم عشان تتنفس صح؟ لأن ده هيساعدك في تنظيم نومك. دلوقتي هنتكلم عن أهمية روتين قبل النوم. علشان تجنب الأرق لازم تهتم بتنظيم نفسك برضو قبل ما تنام. قبل ما تطفي النور كده ب5 دقايق اقفل كل شاشات التلفزيون والموبايل وقلل الضوء في الأوضة بتاعتك. اقعد على طرف السرير ويفضل انك تكون نايم في وضع مريح. حط ايدك على صدرك والايد التانية على البطن زي ما شرحت من شوية. ابدأ بالتنفس البطني العميق 5 ل6 مرات. هتعمل شهيق لمدة 4 ثواني، هتحبس الهواء لمدة 2 ثواني وزفير لمدة 6 ثواني. بعد دقيقة أو 2 جرب البوكس بريذنج اللي هي دورة 4 ثواني شهيق، 4 ثواني حبس، 4 ثواني زفير، و4 ثواني حبس. كرر الموضوع ده 2 أو 3 من غير استعجال، وبكده تقدر ان انت تروح في النوم بطريقة احسن وهتلاقي نفسك بتنام بسهولة. الحاجة المهمة لو حسيت بأفكار سلبية داخلة دماغك أو تفكير مفرط، استخدم التنهيدة الفسيولوجية اللي أنا اتكلمت عليها. ده هينظم إيقاع جسمك كويس جدا. لما بنرتاح وبننظم شهيقنا وزفيرنا بهدوء قبل النوم، الجسم بيعرف ان ده وقت النوم وقت الاسترخاء. هرمون الميلاتونين بيبدأ يتفرز اكتر ومعدل الادرينالين بينزل. النتيجة نوم اعمق طول الليل ومن غير ارق مفاجئ نص الليل. عايز احكي لكم على راجل هولندي كده شهرته ايس مان او رجل التلج، اسمه ويم هوف. الراجل ده قدر يثبت ان التنفس ممكن يأثر على جهاز المناعة ويخليك تتحكم في جسمك بصورة غير طبيعية ويجيلك كده زي سوبر باور. ويم هوف بيقدر ان هو يتعرض لدرجات حرارة منخفضة جدا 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 تحت الصفر وهو لابس لبس خفيف جدا من غير ما يحصل له اي مشاكل او يتجمد. الاخطر من كده ان العلماء عملوا عليه تجربة ان هم حقنوه ببكتيريا اسمها ايكولاي، واتصدموا لما وجدوا انه البكتيريا دي ما عملتلوش عدوى، وانه قدر من خلال التنفس يقوي جهاز المناعة ويقدر ان هو يحارب البكتيريا دي وما ظهرش اصلا اعراض عليه. ويم هوف عامل ابلكيشن للتنفس بيقدر يعلمك فيه ازاي ان انت تتحكم في جسمك وتقي جسمك من الامراض من خلال التنفس. هحط لكم الرابط بتاعه في صندوق الوصف. ازاي بقى التنفس بيقي من الامراض؟ اول حاجة زيادة نسبة الاكسجين في الدم. لو بتتنفس بعمق بتملى الحصيلات الهوائية في الرئة أكتر، وده بيخلي الدم يتنشط ويتخلص من ثاني أكسيد الكربون. الأكسجين في الدم لما بيبقى فوق 95% خلايا المناعة بتشتغل بكفاءة أعلى. التنفس العميق كمان بيقلل الالتهاب. هرمون الكورتيزول والمواد الالتهابية دي بتترفع وإحنا في حالة ضغط. لو الالتهاب ده بقى مزمن، طبعا الأبحاث أثبتت إنه بيكون مدخل لأمراض خطيرة زي أمراض القلب وزيادة الوزن وربنا يعافينا أنواع من السرطان. الأبحاث بتقول إن التنفس العميق يوميا بيقلل مؤشرات الالتهابية دي بنسبة توصل ل30%. الحاجة المهمة كمان ان التنفس الصح والعميق بينشط العصب الباراسمباثاوي اللي هو الباراسمباثيك نيرفس سيستم. لما العصب ده بيتنبه بيفتح الباب لعمليات اصلاح وتجديد الخلايا. كده جهاز المناعة بيخلي التي سيلز والبي سيلز يشتغلوا باقصى كفاءة لمحاربة البكتيريا والفيروسات. الرجل التلج ده اللي هو ويم هوف درب نفسه يتنفس ويستحمل برد قاسي جدا، وطبعا زي ما شرحت في التجارب انه اتعرض للبكتيريا الايكولاي وتم حقنه ببكتيريا الايكولاي. جهاز المناعة بتاعه قدر ان هو يقاوم البكتيريا دي وما ظهرش عليه اعراض العدوى. ملخص الكلام، التنفس بيأثر على هرمون الكورتيزول. لما تتنفس غلط طول الوقت الكورتيزول بيزيد وده بيؤدي لالتهاب مزمن في الجسم وبيبقى مدخل للأمراض. لما بتتنفس غلط ضغط دمك بيرتفع وده بيعمل مشاكل طبعا صحية كتير. ولما بتتنفس صح ده ممكن يقلل ضغط دمك بنسبة 10%. لما بتتنفس صح جهاز المناعة بتاعك بيشتغل صح ومعدلات الالتهاب زي الCRP والIL-6 معدلاتهم بتقل وبيزود نشاط الخلايا الليمفاوية. لما بتتنفس صح نسبة الأكسجين اللي بتوصل لدماغك بتبقى أقوى واللي بتوصل للوزة الدماغية اللي هي الأميجدلا علشان تقلل استجابة القلق. في نفس الوقت بتحسن مستقبلات الإحساس عندك الخاصة بالتوتر والقلق. فكروا معايا، نفسكم ممكن يكون السبب الأساسي في صحتكم البدنية والنفسية. ابدأوا النهاردة أول ما تصحوا الصبح خدوا 5 دقايق اعملوا تمرينات التنفس البطني، ولو حسيتوا بقلق أو ضغط نفذوا البوكس بريذنج أو التنهيدة الفسيولوجية. قبل النوم خدوا 5 دقايق اتنفسوا في السرير من غير موبايل.
نظموا روتين ثابت واكتبوا ملاحظات عن تحسن نومكم وطاقتكم خلال الأيام. لو طبقتوا الخطوات دي يوميا هتشوفوا فرق حقيقي في قوة دماغكم وراحة قلبكم وجودة النوم وجهاز المناعة بتاعكم. لو استفدت من الحلقة اعمل لايك وفعل الجرس علشان يوصلك كل الحلقات بتاعتنا، وكمان اشترك في القناة وشارك الفيديو مع أصحابك وأهلك اللي محتاجين نفس التمارين دي. دمتم في صحة وعافية وسعادة. كان معكم الدكتور عمرو عياد وبودكاست طبيبك، ونشوفكم في الحلقة الجاية إن شاء الله. سلام.